ايوا واحد النهار كنت ناعس ما بيا ما عليا، حتى جاتني واحد l'appel، وكانت هذيك l'appel هي اول interview غادي ندوز مع شي شركة برمجه. اغلبية les appels كانوا كيجيوني مع الصباح. OK، donc كنحاول نبسط الامور باش كلشي يفهم، لانني انا عارف ان هذوك الناس اللي غادي ندير معاهم l'interview راه غادي يسولوني من هذاك ال portfolio ديالي. عارف انهم غادي يجيبوا شي projet من هذاك ال portfolio وغادي يقولوا لي كيفاش خدمتي هذا ال plan، يعني كيفاش درتي لهادي، كيفاش درتي لهادي. وهذا الشيء تماما اللي وقع. السلام عليكم الاخوان، معكم فخر الدين في فيديو جديد. كما شفتوا في المقدمة تاع la vidéo، غادي ن partager معكم التجربة ديالي من الاول حتى الاخر في كيفاش دوزت اول interview مع الشركه، وكذلك غادي ندويو en général على كيفاش كيدوز l'interview مع الشركات اولا مع les startups، وغادي نعطيكم بزاف ديال المعلومات وبزاف ديال القوالب كيفاش دوز interview اللي يكون ناضي، وكيفاش تعلم تجاوب على الاسئلة اللي كيجيوك، وكيفاش تخرج راسك الا حصلتي. donc تبعوا معايا la vidéo من الاول حتى الاخر، ما تزقلوا حتى حاجه، وما تنساوش انكم تخليو شي like وشي commentaire زوين. يلا رجعت عاوتاني لليوتيوب، donc شوية ديال ال motivation، شوية ديال الدعم باش اننا نكملوا ان شاء الله، ونبقى كنحط لكم حلقات وحدين اخرين في مواضيع اللي ناضين بزاف. ونبدا معكم من الاول، يعني فاش يلا وجدت ال portfolio ديالي، وجدت ال CV، صافي حسيت براسي راني واجد، خدمت بزاف ديال les projets، قلت غادي نبقى كندفع للشركات. ايوا بقيت كندفع، كنفيق مع الصباح، كندخل LinkedIn، ديما حاضر في LinkedIn، كنبقى كنصيفط للشركات، كنتواصل مع الناس، كنطور من ال network ديالي، كنصيفط كذلك في Indeed، يعني ما خليت فين صيفط. وتسنيت شهوره وشهوره باش يلا يجيني داك l'appel اللي غادي ندوي لكم عليه. وغير بين قوسين، فراه هاد المسالة كما تنقول ديما راه كتختلف من واحد لواحد، يعني كاين اللي une fois غادي يدفع غادي يعيطوا ليه، كاين واحد اخر غادي يدفع يبقى كيتسنى شهر، شهرين، 3 شهور، حتى ل4 شهور والو. بحالي مثلا انايا راه كنت كندفع للشركات، ما خليت شنو درت، وبحرا وبحرا ما جاتني هذيك l'appel. هاد l'appel اللي جاتني واللي كتعتبر اول مرحلة في l'interview. كنت ناعس كما قلت لكم، بحكم كنت كنسهر بالليل، كنقرا بالليل وكنتعلم، donc كنت ناعس، جاتني l'appel مع الصباح: السلام عليكم. وعليكم السلام، انا ال RH من هذه الشركة الفلان فلانيه، كنتي دفعتي لنا ال CV ديالك. انا والله ما عقلت بعدا امتى دفعت هذاك ال CV، وما عقلتش على السمية ديال هذيك الشركه. علاش؟ لانني كنت كنفيق مع الصباح وكنبقى كنصيفط les CV، كنبقى كنصيفط les CV، ما كنتسوقش لا سميه الشركه، ما كنتسوق لا واش طالبين bac plus 3 لا bac plus 5. انا كنفيق مع الصباح كنبقى كنصيفط، هادشي اللي كنعرف انايا، تفيق تصيفط. صافي بقيت غادي معاها في الخط، قالت لي راه دفعتي لينا على ود ال poste ديال front end developer. قلت لها هي انايا front end developer. قالت لي باش كتخدم؟ قلت لها كنخدم ب React JS، كنخدم ب Tailwind، كنخدم شوية ب Next JS، ديك الساعة يلاه بديت كنتعلم شوية ديال Next. قالت لي واش فايت لك خدمتي مع شي شركه؟ قلت لها لا، ما عمري خدمت مع شي شركه، ولكن راه دابا خدام freelance، دابا خدام freelance وخدام على بروجيات وكنضرب بروجيات في les plateformes بحال les plateformes ديال ال freelance. donc قلت لها هاد المسالة هادي، وهادي بين قوسين نصيحة لكم نتوما. كما قلت لكم غادي نبقى كنقول les steps اللي دزت منهم ونعطيكم شي لعيبات اللي غادي يفيدوكم. هاد ال plan ديال كنت خدام freelance او لا انا خدام freelance راه مزيان انك تقولوا. علاش؟ لانه غير بعدا تبين انك راه déjà خدمتي على des projets اللي real project، OK، يعني déjà كيعرفوك راه يعني حاولتي انك ولا déjà خدمتي في بروجيات اللي real، OK، لان فرق كبير بين les projets اللي انت كتعلم ما تابعك لا client لا والو، وفرق ما بين انك خدام projet لواحد ال client، OK. donc هذا ال plan ديال ال freelance عودوا تدخلوه في الهضره، بحكم ان الشركة على الاقل انت ما عندكش واحد التجربه، ولا startup فاش كدوي معاك انت وانت ما عمرك خدمتي مع شي شركة وكتقول لهم راه كنت freelance مثلا، راه كان freelancer، كندبر بروجيات من هنايا ومن هنايا، على الاقل كيقولوا هاد خونا هذا بعدا راه محرك، donc راه نقدروا اننا نزعموا معاه. صافي هي هذيك بان لي انه من الهضرة ديالها راه عجبها ال profil ديالي، هذه اول حاجه، وحتى الهضرة كيفاش كتهضر وكيفاش كتبيع راسك ديك الساعة في ديك l'appel. ديما ديك l'appel الاولانية حاول انك تبان، لان هذيك هي الصورة الاولانية في l'interview. هذيك l'appel اللي في الغالب كتكون مع ال RH. هذيك l'appel ديما انت حاول تدوي، تعطي واحد la valeur، واحد القيمة لراسك، تدوي على راسك، تقدم راسك بواحد الطريقة اللي زوينه، تبين المهارات ديالك في هذيك l'appel، لان هذيك هي الخطوة الاولانية فاغلبيه ال process اللي كيبدا، سواء هنايا سواء في l'international. لان انا كنعرف دراري صحابي déjà دوزو entretien او لا interview دوزو على برا، فراه l'appel هي اول حاجة كدوز، appel téléphonique هي اول حاجة كدوز في l'entretien، كدوي معاك ال RH. OK، donc هاد l'appel حاول انك توجد ليها مزيان. شتي ما نعرف انايا لدرجة مثلا زكاو معاك مثلا l'appel، هو بطبيعة الحال على برا كيزكيو معاك التوقيت ديال l'appel، كيقول لك مثلا دير واحد التوقيت يكون مناسب ليك مثلا في النهار، راه تمايا غادي نتصلوا بك. donc انت déjà كتعرف راه غادي يتصلوا بك في هذيك الوقيته. هنايا في المغرب لا، هنايا في المغرب ها كيبقاو غاديين في السيفيات، طاق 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 طاق، حتى كيصونيو لك. ما كاين لا ما كيبروغراميوش معاك بعدا شي حاجه، قليل قليل. يعني ديما كيديروا لك داك المفاجاه، السلام عليكم، حنا الفلان فلانيه، انت ما يلا فقتي من النعاس. كاين اللي كيكون يلا فايق من النعاس مبوق، ما عرف بعدا كاع شنو تيقول، كاين اللي تيكون مخربق، تيجي stress. هذيك l'appel صراحه، والمشكلة هي ان هذيك l'appel هي اللي تقدر انك دوزك المرحلة الثانية ولا ما تدوزكش. حاولوا ما امكن انكم تكونوا موجودين. وباش تكونوا موجودين لهذا ال plan، نعطيكم واحد l'astuce اللي كانت قالتها ليا واحد البنت شحال هادي. حاولوا انكم ديروا جوج نماري، النمرة العادية بطبيعة الحال اللي كتعاملوا معاها مع صحابكم، مع العائله، وحاولوا ديروا واحد النمرة professionnelle. علاش هاد النمرة professionnelle؟ هاد النمرة هي اللي غتبقى كتحط في ال CV ديالك، وهي اللي تحط في ال portfolio ديالك، وهي اللي تبقى كتدفع بها. علاش؟ باش une fois تجيك l'appel غادي تعرف راه شي واحد من الشركة ولا شي حاجة professionnelle جايك. هاد ال plan صراحة بعدا على الاقل وغير كتكون واجد، واش فهمتي؟ كتكون بعدا على الاقل واجد، توجد راسك. مثلا كنتي باقي ناعس، تفيق، توقد واحد شويه، دغيا دغيا توقد راسك. انا هكذا صراحة كنت كندير، لان الاغلبية تاع les appels كانوا كيجيوني مع الصباح، بحكم انني انا كنت كنعس، يعني كنخدم بالليل كنعس بالصباح، الاغلبية les appels كانوا كيجيوني مع الصباح. فحاول انت دغيا في واحد اللحظه، حاول دغيا توقد راسك، حاول انك تستجمع كاع دوك القوى العقلية ديالك باش انك تدوي في هذيك l'appel. donc هذا ال plan ديال النمرة تكون professionnelle، déjà كتكون عارف شكون اللي غادي يصوني لك، راه غادي تنفعك مزيان في هذا ال plan ديال l'appel اولا في هذا ال plan اولا في المرحلة الاولانية ديال l'interview. ايوا من بعد دزنا للمرحلة الثانيه، واللي قالت لي راه غادي ن organiser واحد ال meet اللي غادي يكون مع ال tech lead، يعني مبرمجي اللي كيكونوا شوية طالعين في ال niveau. OK، donc كنحاول نبسط الامور باش كلشي يفهم. يعني مبرمجي كتلقاه حتى هو راه غير back end ولا front end ولا full stack، وكيكون شوية طالع في ال niveau، تما tech lead مثلا كيكون كيدوز بحال هاد les interviews مع الناس اللي يلاه بغاو يدخلوا الشركه. صافي، هي هذيك. من بعد مشيت انايا لل portfolio ديالي، شفت شنو هما les projets اللي حاط انا تمايا، ومشيت ضبطتهم. اي حاجة في هذاك ال projet مشيت تنشوف المسائل اللي خدمت، شنو هما les technologies اللي خدمت في هذاك ال projet، شنو هما المسائل اللي نقدر ن présenter بهم هذاك ال projet اللي حاط مثلا انايا في ال portfolio. ديك الساعة كنت حاط صراحة غير اربعة ديال les projets، ماشي شي حاجه. كنت حاط واحد جوج ديال ال e-commerce، واحد ديال ال resto، واحد اخر مثلا ما عقلتش صراحة واش تاع GitHub ولا شي حاجة بحال هكذا. المهم ماشي des projets اللي واو، des projets اللي niveau junior، entry level، شي واحد اللي يلاه يلاه يعني بادي، ولكن كانوا des projets اللي زويونين اللي كنت م intégrer فيهم لعيبات، مثلا بحال ال paiement ب Stripe كنت م intégrer فيهم، مثلا ال authentication كنت م intégrer فيهم، ال filtering، المهم ال APIs كذلك، يعني المسائل تاع تجيب ال data، ال CRUD، يعني كاع داكشي ديال ال CRUD كنت م appliquer في هذوك les projets. مشيت درت لهم واحد المراجعه. علاش مشيت درت لهم مراجعه؟ لانني انا عارف ان هذوك الناس اللي غادي ندير معاهم l'interview راه غادي يسولوني من هذاك ال portfolio ديالي، عارف انهم غادي يجيبوا شي projet من هذاك ال portfolio وغادي يقولوا لي كيفاش خدمتي هذا ال plan، يعني كيفاش درتي لهادي، كيفاش درتي لهادي. وهذا الشيء تماما اللي وقع. يعني من بعد ما organisات لينا هي ال meet، دخلت لقيت جوج دراري tech lead، لقيتهم في ال meet. السلام عليكم. وعليكم السلام. هذا présenter راسك. تعاودنا présentينا ليهم راسنا، شنو كندير، شنو هذا، شنو هذا. ايوا دخلوا معايا. المسالة اللي قلت لكم، جابوا ال portfolio، قالوا لي راه شفنا les projets اللي نتايا حاط في ال portfolio. قالوا لي جابوا واحد ال projet e-commerce، مشاو ركزوا على واحد ال projet e-commerce وبداو كيناقشوا معايا: كيفاش خدمتي هادي؟ قول لينا كيفاش درتي لهادي، قول لينا باش من API خدمتي، قول لينا واش ال API واش private ولا public، كيفاش درتي لهاد ال filtering، كيفاش خدمتي ال paiement ب Stripe. كيبقاو كيسولوك من هذاك الشيء نتايا اللي حاط تمايا. علاش؟ لانهم خاصهم يعرفوا ويتاكدوا انك انت اللي خادم ال projet، وخصوصا دابا حاليا في هاد الموجه ديال ChatGPT والموجه ديال ال AI، فراه خاص هادوك يعرفوك انك انت اللي خادم ال projet من A حتى Z. يعني انت هو ماشي تاني ما كتخدمش ب ChatGPT ولا لا، غير داكشي اللي عطاك ChatGPT تكون انت فاهمو، داكشي اللي لقيتي في جوجل تكون انت فاهمو. ما كنقولكش انا راه غادي تجيب ال projet وما غاديش تستعن انت لا ب AI، ما غادي تستعن لا بجوجل لا ب Stack Overflow ولا بحتى حاجه، لا، ولكن على الاقل المطلوب منك انت هو اي حاجة عطاك داك ChatGPT او لا اي حاجة لقيتي في جوجل، خاصك اخويا ولا اختي تكون ضابطها، لانهم راه غادي يسولوك فيها فاش كتكون معاهم انت في l'interview. راه ما قدامك لا ChatGPT لا حتى حاجه، انت وياهم directement كيسولوك فهداك الشيء. راه يقدر يعطيك شي سؤال اللي نتايا بسيط، بحال انا كنسولني على les API، واش هادي API public ولا private، اشنا هو ال key اللي خدمتي به، شي حاجة اللي كتبان لك انت راه تقول لي انت راه انا ال API ما عرفت انا كاع اشنا هو بعدا، اشنا هي بعدا API public، اشنا هي private. شي حاجة اللي كتجيك انت راه ساهله هو اللي يقدر يسولك عليها. داكشي باش les projets اللي كما قلنا اللي كاينين في ال portfolio ديالكم حاولوا انكم تهردوه، كون فاهموا كما قلنا من A حتى ل Z، باش اي سؤال عنده علاقة بهذاك ال projet يلقاك ناضي وتجاوب عليه directement. وبالنسبة لي صراحة واحد المسالة هي انني دوزت l'interview بالعربيه، يعني هذه غادي تقدر تجيك نتايا في الشكل، ولكن startup من فرنسا، الدراري اللي دوزوا ليا l'interview دواو معايا بالعربيه، ما كاين لا français لا والو. ما عرفتش واش انا عندي هاد الزهر لهاد الدرجة كامله، ولكن هذه انا هي الفرصة ديالي، يعني كنعطيك انا التجربة ديالي الشخصيه. هاد الشيء طرا وانت مثلا يقدر يطرا لك، راه ما تعرفش. دابا شحال من واحد كتلقاه مخلوع تيقول لك وما عنديش اللغة وكيفاش غادي ندوي معاهم، وما تعرف اخويا هو يدوي معاك بالعربيه، ما تعرف. راه العلم عند الله، يعني انت ما تبقاش كتفشل راسك وما تبقاش انت كتقول وانا ما عنديش اللغة وغادي يحصلوني في l'interview وغادي يجي فلان يبقى كيدوي كي poser عليا بال français ولا غادي يدوي معايا بسميتو وغادي نوحل. لا، غير هو انت دير حساباتك. ما كنقولكش ثاني اللغة لا، راه لا، اللغة ضرورية اخويا، من الاخر l'anglais ضروريه. بعدا l'anglais، انايا مازال نقول ال français، شركات في المغرب يعني ولاو كيعرفوا ال domaine، البرمجه، l'anglais، يعني ماشي مشكل، تقدر dépanner راسك شوية في ال français وتبقى انت كتلوح كلمات ب l'anglais، ماشي مشكل. هادشي اللي كنت انا كندير صراحه، يعني من بعد هذه بين قوسين، من بعد انايا فاش كاع خدمت معاهم وفاش هذا كانوا كيدويو بال français، انا كندوي يا اما بالعربية يا اما ب l'anglais. من الاخر مثلا كنكونوا في Slack ولا في شي حاجة كندويو، كاين اللي كيدوي بال français، انا كندوي ب l'anglais عادي. راه كيما نتايا كتعرف ال français حتى انا راه كنعرف l'anglais، كيما نتايا كدوي معايا بال français وكتسناني انني نعرف انا ال français، كيما انا راه كنجاوبك ب l'anglais وكنتسناك حتى نتايا تكون كتعرف l'anglais اصاحبي. صافي، من بعد ما كانت هذه المرحلة الثانية ناضيه، يعني عطيتهم اللاصق، جاوبت على كاع دوك الاسئله. كان واحد l'interview صراحة مع دوك الدراري اللي زوين، ماشي شي حاجة صعيبه، ما حكروش عليا بزاف. المهم دوزت هذه المرحلة الثانية بخير وعلى خير. ومن بعد سيدي في المرحلة الثالثة تواصلت معايا ال RH وقالت لي في هذه المرحلة غادي نعطيوك واحد ال projet اللي غادي خصك تخدمو في 48 ساعة وتصيفطو لينا. ال projet كان على شكل dashboard، عطاوني واحد الماكيت، واحد ال design في Adobe XD باقي كنعقل، وهذاك ال design تاع واحد ال dashboard. عطاوني جوج ديال les designs، عطاوني واحد ال dashboard وعطاوني باقي كنعقل شي حاجة شي landing، واحد la partie من واحد ال landing page. المهم قالوا لي هذاك ال design غادي transférer نتايا اولا كنقولوا غادي ت convertir ال site باستعمال React و Tailwind. يعني هما كانوا صراحة حالين لي ال plan تاع انه نقدر نخدم بال CSS، ولكن كاينه Tailwind، علاش غادي نمشي نتعذب انايا في ال CSS؟ donc عطاوني هذاك ال projet، دخلت انايا شفت هذوك les maquettes، une fois شفتهم قلت الله الحمد لله، درت بحال هكا. الحمد لله، قلت هذا الشيء اللي باغي. علاش؟ انا كنت عزيز عليا نشد design ونكونفيرتيه ل site ب React وب Tailwind، كان داكشي عزيز عليا. déjà كنت خادم بحال هذوك les projets، جاني داكشي ساهل. اقسم بالله الا سهرت ديك الساعه، صيفطوا لي داكشي هما العشيه، ال Gmail صيفطوا لي ال Gmail فيه المسائل. سهرت انايا، عطاوني انا 48 ساعه، شديت انا هذاك الشيء من 12 الليل، باقي كنعقل اقسم بالله، ماشي 12 الليل بحال هكذاك حتى شي 6 الصباح كملت هذاك ال design. حطيت هذاك الشيء كما هو، كملته ب React، باقي كنعقل ب React وب Tailwind، كملت هذاك الشيء كامل. اشنو درت؟ ركز معايا مزيان تاني في هذا ال plan هذا، راه كنت قلتو في واحد la vidéo وغادي تاني نعاودو لك. فاش كملت ال projet ما صيفطوش ليهم في WinRAR، ما درتليش compresser ومشيت صيفط ليهم ال projet فسميتو، صيفط لهم ال projet في ال Gmail وقلت لهم ايوا دخلوا لهذا ال dossier وديروا npm install ودخلوا شوفوا هذا الشيء. لا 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 لا، هاد خدمة ثق بيا الا درتيها غادي يقولوا لك bye bye، الله يعاونك من الاخر. علاش؟ شكون اللي قال لك انت هذاك ال dossier اللي مصيفط نتايا واش غادي يخدم لهم هو في ال PC ديالهم؟ شكون اللي قال لك هذاك ال dossier غادي يوقع عليه شي حاجه، شي fichier غادي تسوبريما، شي plan بحال هكذا انت ما غاديش تعرفو؟ داكشي باش تجنبت كاع هادوك المسائل، واشنو مشيت درت؟ الله يخلف على ال free hosting، مشيت هذاك ال projet ديالي حطيته في GitHub، projet اللي طلبوا مني هما حطيته في GitHub، درت GitHub Pages. راه الناس اللي كيعرفوا راه كاين GitHub Pages hosting اللي فابور، une fois كتحط ال projet في GitHub كيعطيوك GitHub Pages باش انك كيعطيوك واحد ال lien باش ان ال projet ديالك كيولي اونلاين. داكشي اللي درت تماما، هزيت داكشي حطيته في GitHub، عطاوني le lien، شديت هذاك ال lien. عطاوني ديك الساعة جوج ديال les maquettes، هوستيت الاولاني وهوستيت الثاني، يعني بجوجهم كنت درتهم في lien واحد. خدمت ب React Router، المسائل راكم عارفين. donc قديت المسائل، خسرت عليهم Gmail واحد. voilà le design، voilà le site web، حطيت le lien direct، lien كيبان نقي، فيه السمية ديالي فخر الدين dot شي tiret React واقيلا tiret app و .github.com واقيلا، هذا هو ال nom domaine اللي كيكون عندك. داك ال lien تيبان زويون، صيفطو في ال Gmail وانا ندير نعاس وانا نعس، صافي هادشي اللي درت. une fois صيفطو وانا نعس، يعني كملت ديك الساعة مع شي 6 الصباح، 7 الصباح صيفطو لهم. هما كانوا طالبين مني، ركزوا معايا، كانوا طالبين ولا مخليين ليا 48 ساعه، انا كملت وانا في 6 السوايع، صافي الله يعاون طلق. صافي انا كنت ديك الساعة كنطير في هذاك الشيء ديال Tailwind، داك الحماق كامل كنت كنطير فيه. صيفطو لهم وانا نعاس مع راسي. ايوا هي هذيك اسيدي، فقت بخير وعلى خير، فرحان مع راسي حيت عارف ان داك الشيء راه نضيطو ليهم. لقيت واحد الايميل تاني فيه راه وصلونا les maquettes، وصلنا le site، داكشي راه هو هذاك، داكشي مزيان ناضي كناضي. donc كونفيرماو ليا ان الخدمة اللي صيفط لهم راه مزيان. الغد ليها سيدي كتجيني نفس l'appel من ال RH، كتقول لي مبروك عليك، مبروك عليك اسيدي، راه تقبلتي وراه غادي تبدا معنا ان شاء الله، نهار اثنين غادي تبدا معنا. ثم قالت لي راه غادي ندوزك الدوي مع ال CEO ديال الشركه، يعني داكشي الفوق تاني الفوق، غادي تدويو على التفاصيل ديال ال contrat، على ال prix، على كاع هذوك المسائل غادي تدوي عليهم. صافي هذيك هي اللحظة الاخيره، هي انك تمشي تناقش، يعني تمشي تناقش ال prix، تمشي تناقش ال contrat، تمشي تناقش كاع هذوك الامور اللي كيكونوا عندهم علاقة بالخدمه. ديك الساعة فاش كتكون يعني صافي كونفيرميتي معاهم او لا اتفقتي معاهم على المسائل، تقدر تجي صراحة تقدر تجي حتى لهذا المرحلة وعلى ال salaire ولا شي حاجه. هو كاين اللي كيبدا من الاول، باش نكونوا واضحين، كاين اللي كيبدا من الاول بال salaire، كاين اللي كيبدا من الاول بال salaire، كاين اللي كيخليك حتى الاخر وكيناقش معاك ال salaire. انا بالنسبة ليا اخر مرحلة دوزت هي ال salaire، يعني دويت مع ال CEO يعني الكبير، دويت معاه على هاد المسائل هادو، وهذاك السيد كان يعني من فرنسا يعني وكان كيدوي بالفرونسي، وانا ما عنديش مع الفرونسي بزاف، كنت كنعرف غير l'anglais. donc واخا هكداك ديبانيت راسي، يعني ما تخلعت ما تزعزعت، ما تخلعت ما تزعزعت صراحه، ديبانيت راسي. اول حاجة سمعت هي contrat CDI. يا سلام، بعدا مزيانه، يعني ماشي CDD، OK، contrat CDI. سمعت المسائل الاخرين اللي عندهم علاقة مع la CNSS وهذوك المسائل، وسمعت ال prix، سمعت ال salaire، سمعت ال salaire اللي كان زوين بزاف. راه دويت لكم على شحال كانوا كيعطيوني في ال salaire والمسائل كاملهم، كنت دويت عليهم في la vidéo. واحسن حاجه هي هذيك الخدمه، كما كنت قلت، راه كانت من الدار، كانت ريموت. المهم سمعت هذا الشيء كامل وصراحة عجبني الحال. انا بعدا غا سمعت هذاك ال salaire وانا كنت ديك الساعة كنتسنى، انا كنت كنقول للدري صاحبي نلقى خدمة ب 1500 نخدم. انا كنسمع ال salaire واو، كنقول ترى صافي غادي نخدم، صافي صافي. هي هذيك، قبلت هذوك الشروط كاملهم، contrat هي المسائل كاملهم كنت متفق عليهم، صافي. وكانت هذه هي اخر مرحلة في l'interview ديالي انايا. انا هذه التجربة ديالي. هو كاينين بعض les interviews اللي كيكون فيهم process واحد اخر، بحال مثلا كيقدروا يعطيوك مثلا شي حاجة بحال هكذا، شي problème بحال هكذا تقدر تحلو بشي لغة برمجه. كاين اللي كيطول في هذه المسالة ديال l'interview technique، يعني كدوز التكنيك مرة وجوج. كاين اللي يقدر يدوز معاك مرة وجوج وثلاثه، يعني كيدوزوك من الصفايه الصفايه. ولكن كاينين les startups اللي ما كيطولوش ثاني في هذه المساله، خصوصا الا كانوا دايرين ما يسمى بال recrutement urgent، كان عندهم شي حاجة اللي urgent، يعني واقفين على شي front-end ولا شي back-end. ثق بيا راه ما كيعقدوش الامور بزاف، بل كيبغيو صافي دغيا دغيا t'intégrer، لدرجة انايا راه ما فهمت انا حتى اللعبه. انا بعدا كنت كنسحابني واش هادشي هذا غير فهمتي من وحي الخيال، ها كنحلم. لقيت راسي صافي راه خدام، صافي النهار الاول خدام. النهار الاول دخلنا للشركه، دخلت معاهم في ال Meet لان الخدمة كانت ريموت كما قلت لكم. صافي داكشي راه داكشي سبحان الله تيسر وجا غير هكذاك، يعني دغيا دغيا في لحظه كتبدل حياتك من واحد بطالي، من واحد باغي غير باش يصوفي، من واحد باغي غير شي salaire غير باش يديباني، لواحد خدام ب salaire ديالو زوين، خدام مثلا من الدار ولا حتى خدام في الشركة ب salaire اللي مزيان. ترى سبحان الله العظيم راه الحياة طق طق دغيا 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 كتقدر تبدل الحالة ديالك. Donc هادشي اللي كاين الاخوان في هذا la vidéo. الى عجبكم الفيديو ما تنساوش كما قلنا في الاول تخليو شي like، ديروا شي commentaire يكون زوين. اللي باقي ما دايرش subscribe شنو كتسنى خويا؟ راه حنا كنحطوا المحتوى 10K، راه قريب قريب نوصلوا ل 10K، اللهم بارك، في اليوتيوب. يلا بدينا غير في رمضان، بدينا نيت ال content في يوتيوب، وان شاء الله قربنا ل 10K، وضروري ضروري غادي تكون ان شاء الله شي حاجة على بهاد المناسبة ديال 10. Donc هادشي اللي كاين الاخوان، تهلاو ليا في راسكم وخدموا على راسكم وقراو على راسكم باش انكم تفرحوا والديكم وباش انكم توصلوا واحد المرحلة اللي زوينه. وثق بيا، هذيك l'appel اللي جاتني وانا ناعس حتى انت تقدر تجيك، وحتى انت تقدر تجيك الفرصه، فيكفي انك فاش تجيك هذيك الفرصة تلقاك واجد ليها. هادشي اللي كاين، السلام عليكم.